ها أنت هنا يا وسوس. من الجميل رؤيتك يا وسوس. الحمد لله لم تخدش حتى. أنت محظوظ جدا، ولكن يجب أن تكون أكثر حذرا في المستقبل. لا تنسى ذلك. ما الذي حدث يا وسوس؟ لماذا أنت حزين؟ سلمى لن تعتني بي بعد الآن بسبب اللعبة الجديدة. تركتني وراحت. لن تلعب معي مرة أخرى. لا تقلق يا وسوس، سلمى تحبنا كلنا كثيرا. لماذا قد تنساك؟ أمي، سرني إلى غرفتي لألعب بألعابي. سلمى قادمة. هيا أطفال، انتهت مهمتنا. الجميع إلى أماكنهم.